السلام عليكم متابعي قناة التعليمية الترفيهية، وفيديو جديد رح يحكي اليوم عن تصميم لعيد الأضحى المبارك بأسلوب الفيكتور آرت وبطريقة السبيد آرت، لحتى نعرض الفيديو بشكل سريع قدامكم وبدون ما تملوا. وطبعا أصدقائي رح أشتغل على برنامج كوريل درو، وقبل ما نبلش رح أفرجيكم النتيجة النهائية. وبتمنى منكم أصدقائي الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، ويلا نبلش. وبنفتح مستند جديد بقياسات 1200 بكسل ب 900 بكسل وألوان RGB وريزوليوشن 96 بكسل بالإنش. طبعا أصدقائي أنا بشتغل على برنامج كوريل درو، المنافس القوي لبرنامج اللستريتور. وخبرونا بالتعليقات شو البرنامج اللي بتستخدموه وليش. طبعا أنا بستخدم هالبرنامج للسهولة الشديدة بالنسبة إلي. ويلا نبلش بالتصميم.
وهيك أصدقائي المشاهدين بنكون خلصنا التصميم بشكل نهائي من الصفر للنهاية. بتمنى تكون المشاهدة عجبتكم، ولا تنسوا تدعموني بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. كان معكم أحمد، والسلام عليكم ورحمة الله.